يا صباح الفل، عاملين ايه؟ بصوا، ساعات بسيب المعلقه واسهى. عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. فضلا يا جماعه اللي بيتفرج على الفيديو يا ريت يعمل لي لايك وسبسكرايب لو مش مشترك في القناه. حاجه هتسعدني وهتبسطني ومش هتكلفكم اي حاجه. انت كده كده بتتفرج. يعني ويا ريت لو تسيبوا لي كومنت لذيذ كده يقول لي رايكم في اي حاجه انا بعملها يعني. تمام. اولا كده طبعا النهارده اولادي الاثنين الصغيرين هيتغدوا كنتاكي، والله ضد رغبتي، انا ما بقتش احب خالص اكل بره، لا خصوصا المكان ده يعني. تمام. المهم يعني فجوزي قال لي بقى اعملي لي طاجن، طاجن لحمه بالبصل. تمام. انا هشوحها شويه كده وهحطها في الحله البريست. طب ليه؟ طيب ما تحطيها في الطاجن؟ لا، الساعه 5 الا تلت والاذان 6 ونص، انا مش عارفه هلحق ولا لا، لانه طالب مني فراخ مشويه كمان. انا مش هعمل لنفسي فراخ مشويه، هاكل من اللحمه دي بس ومكرونه. وخلصت البلح باللبن، ومفروض ان انا هعمل فراوله لسه غليت اللبن بتاعها، وبص لسه هعملها. كل حاجه قدامك اهو. بصوا بصراحه من اول رمضان مش عارفه اعمل سلطه، ما عنديش وقت وفيات ربنا. امبارح الساعه 6 الا ربع او 5 ونص قال لي اعملي لي سمبوسه بالجبنه الريكفورد، وما كانش عندي جبنه ريكفورد. المهم يعني نزلوا جابوا وكده وعملناها. فيعني الله يعيننا في رمضان بجد. وانا مقطعه بصلتين، بس حاسه نفسي ان انا ممكن احتاج بصلايه كمان، لان دي بالاخص بتحتاج بصل كتير قوي قوي. احط بقى البصلايه الزياده دي وترس. بس تعالوا نشوف هنعمل ايه تاني. مش عارفه انتوا شايفين حاجه ولا لا. بصوا حطيت عليها ثانيه كده اقفل العين. بصوا برجله، والله العظيم اخر برجله. بصوا ادي البصلايه الزياده قطعتها من تحت اهي، مش عارفه انتوا شايفينها ولا لا. المهم يعني قطعت فلفلتين رومي كده وهغطيها، هحط عليها كوبايه ميه او كوبايه ونص بالكتير قوي. مش عارفه اجيبها لكم ازاي بصراحه، البخار طالع انتوا مش شايفين حاجه اهي. تمام. احط عليها كوبايه او كوبايه ونص ميه وهقفلها ونسيبها كده ربع ساعه بالظبط وهنطلعها كده تبقى استوت. احطها في الطاجن تستوي وتاخد ريحه الطاجن شويه، لكن غير كده ما كانتش هتستوي ابدا. بصوا ده بقى تتبيله الفراخ معايا. حطيت زيت، زبادي، زيت وزبادي وخلطه المشويات اللي هي قصدي يعني بهارات مشويات، وبابريكا وملح وفلفل وعسل. وبصوا حطيت شويه من صوص الرانش ده. تمام. بخترع يعني. وحطيت كمان من المايونيز ده. تمام. مايونيز حار كده. اوكي. وكنت يعني هشوفها كده محمره ولا لا، اصلا بحب الصوص ده يبقى محمر. اوكي. بصوا هي كده يا دوبك على الصدر، يعني هي الخلطه يا دوبك على الصدر. احتمال كبير اعملها في الاير فراير علشان خاطر انجز وقت، بس هسيبها تتبل شويه لان الاير فراير ما دخلش معاه بصل يعني، فاهمين؟ بدات تزعج الحله البريستو، بدات الازعاج يا جماعه. بصوا حطيتها خلاص. حاسه ان انا ممكن احط الصدر، انا كنت مطلعه صدرين يعني على اساس ان انا وهو طالما الولاد هياكلوا كنتاكي. بس بصراحه انا مش يعني خلاص حطيت الصدر، مش هغلفه بالاسترتش ده. بس والله بفكر احط الصدر بتاعي، بس انا يعني هاكل لحمه، انا مش بتاعت ان انا اكل صنفين. مش عارفه اعملها دي في رمضان خالص بالاخص يعني ممكن في الايام العاديه اعملها قوي يعني. بس يعني هكتفي بكده. هو الصوص كان يجيب والله، بس انا ما علينا ماليش مزاج. المهم هغلفها احطها شويه كده على جنب او في التلاجة، وبعد كده بقى هطلعها كمان نص ساعه احطها في الاير فراير كده، بس من غير البصل بتاعها، بس عشان تبقى شربت شويه تتبيله. طبعا عملت فيها خرام على قد ما اقدر يعني، عشان هي كانت مجمده اساسا يعني. ربنا يستر، ادعولي. بصوا دخلت الفراخ الميكرويف، سوري الاير فراير. لسه بقى بتبدا دلوقتي. استنوا عشان ايه لسه. بصوا بس انا حاطه تحت ميه عشان ايه كده يفضل يعني. تمام. بصلايه، قشر بصلايه بس يعني. هسيبها بقى، انا عاملاها بصوا على نص ساعه بس، انا هشوفها كل شويه يعني. شو عايز يتنضف خالص عشان لونه اسود بيبان فيه كل حاجه يعني. فهنضفه بقى وارجع لكم. بصوا خليته مرايه. بس بصوا لو قربنا بقى بصوا في حاجات برضه، فالكاميرا خداعه يا جدعان، الكاميرا خداعه.
بس والله انا هو نضف يعني، بس في ذرات صغننه. بص اصل هو جهاز جديد عندي فبحترمه جدا. لما يقدم شويه بقى ان شاء الله ايه اسيبه على عمايه. رجعت لكم الفلاش عشان تشوفوا. طيب انا سايبه دلوقتي بهزر معاكم بقى. بصوا انا سايبه الفراخ، ادعوا لي بقى انها تستوي قبل الاذان ما يأذن، ها، علشان ايه يا اخواتي صايم يعني، جوزي في الصيام السنه دي عايز، مع انه والله مش طالب طلبات كتير يعني، بس انا حاسه ان انا ايه ليه اعمل صنفين يعني، ليه اعمل صنفين انا، ليه انا مش بتاعت الكلام ده يا جدعان، انا غلبانه. بصوا بقى يا جماعه دلوقتي ايه عملنا، حطيت اللحمه الطرنين كده تمام، و هحطهم بقى الفرن، هياخدوا بس تشميعه يعني زي ما بيقولوا تشميعه كده، بس انا مش عايزاهم ينشفوا عن كده حتى، انا عايزه الصوص بتاعهم ده، لان الصوص بتاعهم ده جميل وهو اللي بيدي طعم للاكل. تمام هحطهم كده و5 دقايق يا دوب بس. يا جماعه الان استتبوا والله. خلاص كده ادي المكرونه طبعا عاملاها على قد انا وجوزي منه، ودي برامات اللحمه تمام كده والفراخ. واستنوا بقى اوريكم العصير عشان مش عارفه اصور كله على بعض ولا لا. بص ده عصير فراوله تمام، وده البلح باللبن بتاعنا وجوزي. اوكي اهو عمل وش، هشيل الوش. اوكي وبس كده، هو ده العصير يعني اللي احنا عملناه النهارده. عملت طبعا لابني، عملت للاثنين بس في واحد فيهم شرب، وعامله في باقي برده لو حب يشرب تاني ما علينا. ده بقى ماما كانت جايبه لي منه يعني ده مخلل كده، خدت منه غلاسه. بصوا احلى مخلل زيتون ممكن تدوقوه في حياتكم، ربنا يخليها لي والله، يعني ايه طعمه تحفه. بس هو ده العصير بتاعنا يعني. برضو لو كده ممكن اديكم صوره للاكل يا رب، بس عشان احنا دلوقتي الساعه 6 ل 10. الكنتاكي بتاع الولاد وصل بقى. بصوا ده ايه ده وجبه سليم ولا دي وجبه سليم؟ دي وجبه الصغنون. ودودو طالب دينر بوكس سبايسي. طبعا سوري هحط له، وايه بقى البيبسي معاهم. في حاجه تانية؟ لا في كل سلو كده بقى، الباقي مناديل بقى وحاجات كده يعني، حلوين المناديل دي بحبهم. بس هحط بقى السوري في طبق لان طبعا مش صايم، ومش عارفه ليه حاسه ان الكاميرا بصوا. اوكي هحط السوري في طبقه وقطعتين، وده 3 قطع بس، الدودو سبايسي والسوري لا، فهحط له في طبقه بقى واقدمهم. حطيت لسليم اكله هو العصير بتاعه عشان ما جابش عصير معاه. وبصوا هو جاي يا جماعه بصوا هخليه بقى ياكل يعني عشان هو جعان ما فطرش. بصوا خطه وهو في بلاي لسه ما دخلش حضانه، بس بصوا خطه وهو بيكتب مع باباه، بصوا خطه وهو بيكتب معايا. بصوا يا جماعه فرق الخط رهيب، بصوا فرق الخط بس هاكله دلوقتي بقى ونشوف بقى هنكمل الفيديو. يا جماعه خلاص الوقت اذن، حطيت الفحمايه على النار، بس هعملها بقى عشان اطلع الفراخ وتتحمر على طول يعني، قصدي احطها في الفحمه بقى واقفل عليها تدي ريحه المشويه بقى.